keep them with me as long as possible, even if it meant just keeping a part of them. We are all evil in some form or another, are we not? هذا البرنامج لا ينصح تتبعه من طرف الجمهور الناشئ. هاي معكم يسرا، وهذه هي الحلقة 11 ديال الكرايم بالدارجة، بودكاست مغربي كنعاود لكم فيه على قصص جرائم واقعية طرات في العالم. من قصص مشهورة بزاف القصص قتلة متسلسلين سيريال كيلرز، القصص ما معروفاش بزاف. هاد الحلقة 11 هي ايضا الحلقة الاولى ديال الموسم الثاني اللي غنخصصو غير القصص قتلة متسلسلين. في كل حلقة من هاد 10 الحلقات ديال الموسم الثاني غادي نحاول انني نهضر لكم على قاتل متسلسل مختلف من مختلف انحاء العالم ومن ثقافات متنوعة. I am an American, and I killed Americans. I am a human being, and I killed human beings, and I did it in my society. بطبيعة الحال ما كانش ممكن أنني نبدا بقاتل متسلسل من غير هذاك اللي غنبدا به اليوم. غتكونوا شفتوا السمية ديالو في العنوان وفايت سمعتوا عليه، أولا بطبيعة الحال شفتوه في مسلسل مايند هانتر. قبل ما نبدا الحلقة ديال اليوم ضروري ندير لكم تحذير، وهذا المرة ما غيكونش غير تحذير واحد، غيكونوا 3. اول حاجه انا ما كنأيدش هادشي اللي كنعاود لكم عليه ولا كنشجع عليه. ثاني حاجه القصص كامله اللي كنعاود هي قصص واقعيه، ما تنزيد حتى حاجه من راسي. وبطبيعه الحال كاع المصادر كنخليها في الديسكريبشن ديال الفيديو في يوتيوب، لانه سبوتيفاي وفي لي زوتر بلاتفورم ما عنديش ليسباس بزاف باش نحط لكم كاع الروابط. فإلا بغيتو ترجعوا تقراو ولا تزيدوا تقلبوا ما تنساوش تضربوا طليله على يوتيوب ومنها تابوناو. اخر واهم حاجه الحلقه ديال اليوم غادي نهضر فيها بالتفاصيل على جرائم قتل وتعذيب مروعه، فالناس اللي ما تيقدوش يتصنتوا لهادشي تنصحكم انكم توقفوا الحلقه هنا. القصه ديالنا تبدا في سانتا كروز في كاليفورنيا بالولايات الامريكيه المتحده. سانتا كروز كانت مدينه صيفيه كالم معروفه بالبحر ديالها حتى لسنه 1965 فاش تم بناء جامعه سانتا كروز. نزيد على هادشي بطبيعة الحال الصيف ديال 69 The Summer of 69 والهيبيز، المدينة اللي كانت صغيرة ولات كتعج بالحركة وبالشباب، وفي هاد الوقيته كثروا الجرائم. البوليس ولاو تيوصلوهم يوميا تقارير على اختفاء شباب ولا شابات، لدرجة انهم ما بقاوش كياخدوا كاع هاد الاختفاءات على محمل الجد. بزاف ديال الشباب ولاو تيهربوا من ديورهم ويمشيو لولايات اخرى، ولا الاوتوستوب طريقة تنقل عادية وشائعة ما بين الشباب. سنة 1972 مدينة سانتا كروز بداو تيبانوا فيها جثث غريبة، ها اللي مشى كيجري صباح وطاح على راس ديال بنت، ها أعضاء بشرية لاحة البحر. البوليس لقاو راسهم أمام شخص كيقتل طالبات الجامعيات. نهار 7 ماي 1972 صديقتين ماري آن بيش وأنيتا لوكاسا، اللي وحدة في عمرها 18 عام والأخرى 19 سنة، واللي كانوا بجوج طالبات جامعيات، داروا لوتوستوب باش يمشيو من كلية فريسكو ستيت لجامعة ستانفورد، ومن داك النهار غبر ليهم الأثر. نهار 15 غشت من نفس السنة غادي يتم العثور على الرأس المقطوع ديال ماري آن بيش في واحد الخلوانية. البوليس غادي يوم يقلبوا في النواحي على بقايا الجسم ديالها ولا الجثة ديال أنيتا، ولكن ما غيلقاو والو. نهار 14 شتنبر من نفس السنة راقصة البالي ايكو كو اللي كانت في عمرها 15 سنة اختفت مور ما كانت كدير لوتوستوب ملي زقلات الطوبيس اللي كتمشي فيه عادة لدروس الرقص ديالها. العائلة ديال ايكو بلغوا الشرطة وطبعوا بزاف ديال المنشورات وزعوهم على المدينة بدون جدوى. دازت اشهر وفي يناير ديال سنة 1973 سيندي شول اللي في عمرها 18 سنة اختفت ملي كانت غادا للجامعة. سيندي كانت موالفه كدير لوتوستوب، وداك النهار بالضبط كانت دارت لوتوستوب حتى عند واحد صحابها، شافتهم ومن بعد عاودت رجعت دارت لوتوستوب، ومن تما ما عاود شافها حتى شي حد. يومين من بعد الاختفاء ديالها غادي يتم العثور اولا على رجليها وذراعين ديالها بلا يدين، ومن بعد ايام الجزء العلوي ديال الجسم ديالها غادي يرجعوا البحر، اما الجزء السفلي غادي يلوحوا البحر حتى هو بعد ايام. بينما غادي يلقى واحد راكب امواج سيرفر اليد اليسريه ديالها. البوليس غادي يبداو يجمعوا هاد الجثه جزء بجزء، غيبقى ناقصهم غير راسو اليد اليمنى، ومع ذلك غادي يقدروا يتعرفوا على الهويه. الصحف غادي تبدا تهضر على سفاح سانتا كروز، غادي يلقبوه بالجزار او قاتل الطالبات الجامعيات. في نفس الوقت جرائم اخرى كطرا في سانتا كروز، منها جوج ديال العائلات تلقاو مقتولين في دارهم، بالاضافه لشي رجال كانوا مخيمين وتيرا فيهم شي حد قتلهم كاملين. البوليس تلفات بهم الدنيا، من واحد ناحية أجسام بنات مقطعين طراف وناقصين ليهم الريوس، ومن ناحية أخرى عائلات ومجموعات مقتولة بطريقة غير إنسانية.
نهار 5 فبراير سنة 1973 جوج ديال الصحابات طالبات في عمرهم 20 و 23 سنة، روزالين ثورب وأليس لو، كانوا تيديروا لوتوستوب، ومن داك النهار غبر ليهم الأثر رغم البحث ديال العائلات والأصدقاء لا نتيجة. نهار 13 من نفس الشهر واحد الشهيد غادي يعيط للبوليس باش يبلغ على إطلاق نار. البوليس غادي يشدو هربرت مولن اللي ما غاديش يعترف بالجرائم ديال الطالبات. مع ذلك واخا التحقيقات بقى غادي يبغيو يلفقوا ليه هاد الجرائم، واخا هكاك البوليس كانوا عارفين باللي ماشي هربرت اللي دار هادشي، حيت على عكس هربرت اللي كان قاتل كيتم ادراجه من طرف الاف بي اي في الفئه ديال القاتلين غير المنتظمين، يعني disorganized serial killer، من داك النوع اللي كيخلي الروينه موراه وكيتبع الغريزه ديالو، ما تيجمعش مكان الجريمه، وفي اغلبيه الاحيان ما تيخططش للجريمه ديالو على اتساع. الجزار اللي كيقلبوا عليه كان قاتل منظم، كونه عارف اش يدير وما تيخليش روينه موراه، وتيستهدف نفس النوع ديال الضحايا، بالاضافه لانه الذبح ديال الضحايا ديالو مديور بطريقه احترافيه. نهار 4 مارس 1973 واحد الكوبل كانوا تيجريو الصباح بجوج حتى طاحوا على جمجمه بشريه وعظام ديال فك بشري قريب من لوطوروت ديال سان ماتيو كاونتي. الجمجمه وعظام الفك ما كانوش لنفس الشخص بل شخصين مختلفين. البوليس قلبوا في النواحي حتى لقاو الجمجمه الثانيه اللي كان ناقص منها الفك اللي تلقى من قبل. من بعد التحقيقات غادي يتم الكشف على انه هاد الجماجم بجوج هما روزالين ثورب وأليس لو اللي كانوا تالفين. الجامعات خوفا على الطالبات ديالهم ولاو داروا ترونسبور خاص كيديهم ويجيبهم. كلشي مخلوع على بناته، والبوليس ما عندهم حتى شي ادله تمكن من انهم يتوصلوا للقاتل. اللي ما كانوش كينتظروا هو انه القاتل هو اللي يتصل بهم. نهار 23 ابريل 1973 مركز الشرطه ديال سانتا كروز توصل باتصال هاتفي من هاتف عمومي في بويبلو كولورادو على بعد كيلومترات من سانتا كروز. في هذه المكالمه المجرم غادي يسلم نفسه وغادي يعترف بكل شيء، ولكن ملي غادي يقول لهم الهويه ديالو ما غاديش يثيقوه. لا يعقل، اد كامبر اللي كانوا تيهضروا معاه في البار، بيج اد العملاق الظريف، لا باين هذا غير تيتنص. غادي يقطعوا عليه. اد غادي يعاود يعيط وغادي يعاود نفس الهضره، وغادي يقولوا ليه يعاود يعيط من بعد، وغادي يعاود يعيط مره ثالثه، وغادي يقول لهم نفس الهضره، وغادي يقول لهم يكلموا ليه واحد الشرطي كيعرفوا، وغيعاود ليه نفس الحاجه. Knowing Ed, I got on the phone and we started talking. I could tell that something wasn't right. He was in Pueblo, Colorado. He was in a phone booth and he hadn't had any sleep for several days. And he said he had done something really bad. He said that he had killed his mother and a friend of hers. He said that they were at his house. And he asked me if I knew Mickey Alufi, and I said yes. And he says, well, my house is hard to find. Mickey knows how to find it very easily because he had been out there and had confiscated a gun. غادي يعترف بالقتل ديال 6 البنات ما بيناتهم شي وحدين تلقاو الاعضاء ديالهم. غادي يقول لهم ايضا باللي قتل مو وصاحبتها، وباللي الا مشاو لدار مو غادي يلقاو الجثات بجوج مخبيين في بلاكارات. غادي يطلب واحد البوليسي بالضبط سيرجنت ألوفي انه يمشي لدارو حيت عارفها فين جات. سيرجنت ألوفي اللي كان عارف الدار مشاو قدام معاه البوليس اخرين، ومع الباب شموا الريحه اللي موالفين تيشموا في مسرح الجريمه، رائحه ديال تعفن الاجسام. داكشي اللي غادي يلقاو من بعد ما كانوش تيتصوروه، جوج د الاجسام مقطعين طراف ومحيدين لهم الريوس، والراس ديال الام ديال اد كامل عامر تقابي. غادي يكتشفوا من بعد بانه اد استعمل الراس ديال مو كقرص بدا يتسيلوح عليه اسهم. باش نشرح لكم حسن حيت ما عرفتش سميت هاد اللعبه بالدارجه، فدوك الاقراص اللي كيكونوا في البيران في ميريكان غتكونوا شفتوهم في مسلسلات او افلام، تيكونوا على شكل دائره وتيكونوا معلقين بحال واحد القرص معلق في الحيط، تيبداو يتيريو عليه بواحد لي فليشات باش يجيبوها في لاسيبل. تيكون حتى في لي كارنفال وداكشي. ايوا اد استعمل الام ديالو بحال شي سيبل وبدا يصيفط عليها لي فليشات حتى تقب ليها الوجه كامل. هادشي مور المود ديالو. البوليس ما فهموا والو واتصلوا بالشرطه ديال ولايه كولورادو اللي مشات عند كامبر والقات عليه القبض. اثناء الاستجواب ديالو اد كامبر اعترف بكل جريمه بحال كيهضر عادي مع شي واحد في شي قهوه ولا، وعطى التفصيل الممل ديال كل حاجه.
نهار 7 ماي 1972 إد كامبر هز ماري آن باش وصاحبتها أنيتا لوكيسا من كلية فريسنو ستيت باش يوصلهم لجامعة ستانفورد. من بعد ساعة ديال الطريق وقف بهم إد في خلوانية، ما عندهم كيديروا يهربوا منه. إد كامبر بالإضافة لأنه كان طويل كيدير تقريبا 2 متر وكذا وتسعين، فهو كان ضخم جدا. فاش وقف بهم في داك الخلا منو تا الباش يديها وسدلها فمها وخرج لوكيسا خشاها في الكوفر. رجع الباش اللي دار ليها الميكا على وجهها وحاول انه يخنقها، بدات انها تعديك الميكا وتقطعها، وهذا الشيء زاد عصبو وبدا يطعنها بوحشيه وشنق عليها حتى ماتت. حل الكوفر وقتل انيتا بنفس الطريقه، وجمع الاجسام بجوج في الكوفر ديال الطوموبيل ديالو فورد جالاكسي ومشى للبرطمه ديالو عادي. في الطريق وقفوا البوليس حيت كانت خاطر عليه البوله ديال الفار. كامبر وعد بانه غادي يبدلها وزاد بحال حتى حاجه ما كاينه. اد مشى للدار اللي كان كاري هذيك الساعه مع واحد الدري، تاكد بلي الكولوك ديالو ما كاينش ودخل الاجسام في ميكات لبيتو، خدا صور ليهم وهما ميتين، اقام علاقات جنسيه مع الاجسام ديالهم ومرها عطاهم طراف واحتفظ بالريوس واليدين. مشى لاح باقي الاعضاء في واحد الخلا وخلى عنده اليدين والريوس لواحد المده قبل من انه يلوحهم عاوتاني. ايكوكو كانت هي ثالث ضحيه لإد كامبر سنه 1972. كانت تيضرب طوموبيلته حتى بانت ليه بنيته في عمرها 15 سنه تدير لوطوستوب. شرحت ليه بلي زكلاس ترونسبور وبلي ما بغاتش تعطل على الحصه ديالها ديال الرقص الكلاسيكي، ووافق انه وصلها لخلوانيه وجبد عليها كابوس، هجم عليها وسط الطوموبيل، خنقها حتى فقدت الوعي ديالها واغتصبها وقتلها. لاح الجسم ديالها في الكوفر ومشى لواحد البار، سهر مع راسو وشرب عادي وكمل الطريق للدار. ملي وصل تعدى جنسيا على الجسم ديال ايكو، قطعوا طراف، داروا في ميكات ولاحوا، وبطبيعه الحال احتفظ بالراس واليدين لبضعه ايام قبل ما يلوحهم في بلاصه اخرى. في بدايه سنه 1973 كامبر رجع يسكن مع الوالده ديالو، ونهار 7 يناير من نفس السنه طلع معاه سينتيا آن شول المعروفه بسيندي. كانت طالبه كانوا يعرفوها شي بوليس حيت كانت كدير البيبي سيتينغ لعائلاتهم، يعني كانت مربيه في نفس الوقت. كامبر هز سيندي وحيت بدا يتعلم من اخطائه، تيرا مستسو هو في الطريق، وقف حط الجسم ديالها في الكوفر ورجع لدار مو، دخل الجسم وخباه في بلاكار في بيتو. لغد ليه ملي مشات مو للخدمه مارس الجنس على الجسم الميت ديال سيندي، جبد الرصاصه اللي قتلها بها باش ما يتعرفوش البوليس على السلاح ويوصلوا ليه بسهوله، وقطع الجسم طراف في البينوار ديال الحمام ديال الام ديالو ولاحو واحتفظ غير بالراس، ودفن الراس في الجرده ديال دارهم في واحد البلاصه اللي كتطل على الشرجم ديال الوالده ديالو، بحال تهكما ضد الام ديالو اللي كان ديما كتبغي الناس انهم يشوفوها كمثل اعلى. من بعد شهر على المقتل ديال سيندي كامبر كان تيحاول ما في جهده باش ما يقتلش، حتى لواحد النهار غادي يدبز مع الام ديالو باش ما يقتلهاش، غادي يخرج يقلب على شي واحد يقتلو. ديك الوقيته ومور ما تلقى الجسم ديال سيندي مقطع بديك الطريقه، البوليس ولاو تينصحوا الطالبات انهم ما يركبوش الطوموبيلات مع ناس ما كيعرفوهمش، وإلا كان ضروري خاصهم يركبوا يطلعوا في السيارات اللي فيهم واحد ستيكر، واحد اللصقه ديال الجامعه ديال كاليفورنيا ديال سانتا كروز، كتعني بلي الشخص خدام في ديك الجامعه. الام ديال كامبر كانت خدامه مساعده اداريه في الجامعه، وكانوا عندها دوك ستيكرز، وعطات واحد لولدها باش الا جاي يجيبها يخلوه يدخل. فالسياره ديالو كان فيها داك ستيكر، وبالتالي كانوا تيثقوا فيه الطالبات وتركبوا معاه. داك النهار اللي دبز مع عمو هز روزالين تروب 23 سنة وصاحبتها أليسون لو 20 سنة من حدا الجامعة، تيرا فيهم بجوج في الطوموبيل وخطاهم بواحد الليزار بحال ناسين تحت مشك. وصل حدا دارهم وقطع ليهم الريوس في الطوموبيل، دخل الريوس والأجسام لدار مو، مارس عليهم الجنس، قطعهم طراف، لاح الأعضاء كاملين واحتفظ بالريوس لبضعة أيام قبل ما يتخلص منهم حتى هما. As I'm sitting there with a severed head in my hand, talking to it, or looking at it, and I'm about to go crazy, literally. I'm about to go completely flywheel loose and just fall apart. I say, wow, this is insane. And then I told myself, no, it isn't. You're saying that, and that makes it not insane. I said, I'm sane, and I'm looking at a severed... I said, well, wait a minute. I see old paintings and drawings of Viking heroes talking to severed heads and taking them to parties, old enemies in leather bags. Part of our heritage. This is me back then in 1972 and 73. Unable to live with the fact that I just stabbed to death and cut the throat of an innocent young woman.
بعد ما قتل 6 ديال البنات قرر كامبر انه يواجه المشاكل ديالو ويقتل الشخص اللي بسببه تيدير هادشي كامل، الشخص اللي بالنسبه ليه هو المصدر ديال الاعصاب ديالو والمشاكل ديالو من الصغر، كورنيل ستراندبرغ الام ديالو. نهار الجمعة 20 أبريل 1973 كورنيل اللي كانت كتبلغ من العمر 52 سنة رجعت للدار في الليل مور ما كانت في شي حفلة. الرجوع ديالها فيق اد اللي مشى عندها لقاها متكيه في الناموسية ديالها وكتقرا كتاب. كامبر خلى الام ديالو حتى نسات وهجم عليها بمطرقه وقطع الرقبه ديالها بموس، تعدى عليها جنسيا. الام ديالو قطع ليها راسها ولسانها والحبال الصوتيه ديالها باش وحتى هي ميته ما تبداش تغوت عليه. كامبر كان تينتقم لسنوات ديال الغوات والنقير وما اكتفاش بهذا الشيء، حط الراس ديالها فوق لا شوميني وبدا تيغوت عليها وتيدفل عليها وتيلعب ديك اللعبه ديال الرشق بالسهام في الراس ديالها، يعني كيصيفط عليها دوك لي فلاشات تعمر لها وجهها بالتقابي. مور ما سال الجريمه ديالو جمع الدار وخبى الجسم ديال مو في البلاكار، بدل عليه ومشى للبار اللي حداه يشرب كيف ما ديما كل ليله. ملي رجع للدار تفكر بلي الصديقه المقربه لماما تقلق عليها وتجي تبدا تسول فيها. عيط لها وعرض عليها التعشى عندهم في الدار. سارة تايلور هاليت المعروفه بسالي كان في عمرها 59 سنه وكانت خدامه مع كورنيل في الجامعه. ملي جات سالي لقات نفس المصرع اللي لقاوه الضحايا ديال اد كاملين، قتلها اعتدى عليها وقطع راسها وباقي الاعضاء. اد خبى الجسم ديال سالي في بلاكار وهز طونوبيلتها وهرب بها. عند بالو البوليس تابعينو ومخلوع. ساق لمدة 20 ساعة بدون توقف، كل مرة تيطلق راديو تيقول غادي يسمع شي خبار ساعة والو، حتى قرر يعيط راسو للبوليس وكي قلت لكم ما تيقوهش حتى مشاو للدار ولقاو الجثث ديال مو وصاحبتها وشافوا الوحشية ديال الطريقة باش قتلهم. تم إلقاء القبض على إد وهو في عمره 24 سنة. من بعد التحقيقات معه والاعترافات بكل شيء، المحامي نصح إد أنه يقول بأنه ما كانش في قواه العقلية من يرتكب هذه الجرائم باش يتم المحاكمة ديالو ويدخل غير لسبيطار الأمراض العقلية. مع ذلك ونظرا للطبيعة ديال الجرائم اللي قام بها ومور ما شافوه بزاف ديال الأطباء تم الكشف بأنه كان في كامل قواه العقلية من يرتكب هذه الجرائم. بدات المحاكمة ديال كامبر نهار 23 أكتوبر 1973 ونهار 8 نوفمبر من نفس السنة سقط الحكم. إد كان طلب الإعدام، لكن ما بين سنة 1972 وسنة 1974 والأسباب السياسية كاليفورنيا كانت وقفات الحكم بالإعدام، فما كانش ممكن أنه يتطبق عليه، وبالتالي فتم الحكم على إد كامبر بالسجن مدى الحياة. وهو مازال ليومنا هذا
قيد الحياة ومشدود في سجن كاليفورنيا ميديكال فاسيليتي في فاكافيل كاليفورنيا. نديرو عودة للوراء باش نعاود لكم على الطفولة ديال إد كامبر. كيف ما تنعرفو كاملين فالطفولة كتلعب دور كبير في الشخصية ديال الواحد. غادي نعاود لكم باش نفهموا الدوافع اللي جعلته يقتل ماشي نتفهموها. إدموند إميل كامبر تشالز تزاد نهار 18 دجنبر 1948 في بيربانك كاليفورنيا، وكان الطفل الأوسط لكارنيل إليزابيث ستيج وإدموند إميل كامبر الثاني. ديك الساعة كانت عنده أختو كبيرة سميتها سوزان، ومن بعد غادي تزاد أختو صغر منه. الأب ديال إد كان من قدماء المحاربين في الحرب العالمية الثانية، ومن بعد الحرب خدم مع الجيش في داكشي اللي تيخص بتجربات الأسلحة النووية في منطقة المحيط الهادي قبل ما يرجع لكاليفورنيا ويخدم كهربائي أو كيف ما تنقولوا حنايا تريسيان. كارنيل ما كانش عاجبها الوضع وما عجبهاش الحال انه راجلها يمر من قدماء المحاربين للتريسيان، وكان هذا من اهم اسباب المدابزه ديالها هي وراجلها. فاش تزاد إد كانت فيه 6 كيلو، وفي عمر 4 سنين كان طول من الاطفال اللي قدو، فمن صغره هو كيلاحظ بانه كاين فرق ما بينه وبين الناس. إد كبر في صداع والمدابزه وكان عنده سلوك معادي للمجتمع، او كيف ما تيقولوا بالانجلي anti social behavior، اي كان غير اجتماعي ما عندوش مع الناس. إد كان عزيز عليه باه ولكن ما كانش يتفاهم مع عمو من الصغر. الوالدين ديال إد طلقوا سنه 1957 ملي كانت في عمره 9 سنين، وكارنيل رحلت هي وولادها إد وخواتاتو بجوج لمدينه هيلينا في ولايه مونتانا. في ديك الوقيته كان إد كيدير شي حوايج في شكل ما كيديرهمش الاطفال اللي في عمر ديالو، ما بينهم انه واحد النهار دفن واحد القطه وهي حيه، ومر ما عرفها ماتت جبدها وقطع لها راسها وعلقوا فوق واحد العود. وفاش كان في عمره 13 سنه إد قتل القطه اللي كانوا مربيين حيت كانت تتفضل اختو الصغيره عليه، ما كانش تبغي تجي عنده بزاف. إد احتفظ ببقايا ديال هاد القطه الميته في بلاكار حتى لقاتهم الام ديالو. There's many serial sexual murderers that have a background of killing cats, torturing cats, tormenting cats. Why cats? Because cats are a female symbol. إد كان تيعجبو يحيد الريوس واليدين ديال المونيكات ديال اختو الصغيره، وملي فهم بانه ممكن انها ترجعهم لبلاصتهم بسهوله ولا تقطعهم بالمقص. At 10, he had made a comment that if he ever had to kiss his teacher, he would have to kill her. And when you think about a 9 and 10-year-old at that point having that kind of a thought process, you begin to wonder, what is it about him? الطفولة ديال إدموند كانت صعيبة، كان قريب بزاف من الأب ديالو، فملي طلقوا والديه ما حملش أنه يعيش مع كارنيل اللي كانت تتعامل معه ببرودة. عمر إد ما حس بأن الأم ديالو كتبغيه، وهذا الشيء من صغره، يعني عمره ما حس بالحنان ديال الأم. She was a punitive person that he resented greatly. She was harsh, aggressive, putting him down, I think, when he was younger. Call it verbally abusive, I don't know, but very aggressive verbally. I'm saying I've wanted to kill my mother since I was 8 years old, and I'm not proud of that. كان هو الابن الوحيد ديالها وكانت كتشوف فيه وجه الطليق ديالها وكاع داكشي اللي فشلات فيه في حياتها. كارنيل كانت طلقات 2 المرات وغادي تعاود تزوج وتطلق من بعد. كانت صعيبه بزاف ومدمنه على الكحول، وكانت ديما تتعاقب إد وتتصغر منه، ما كانتش تحن عليه حيت خايفه يولي جاي. كارنيل كانت تجعل إد انه يبات في واحد القبو لتحت، دايره ليه بيته صغيره تما. كان صغير مسكين وكيخاف، وكان جعله يبات تما حيت كانت خايفه انه يغتصب خواتاتو. ديك البيته الصغيره في القبو إد كان تيخاف في الليل، بينما خواتاتو كانوا تيباتوا في بيوتهم عادي الفوق. إد تيتذكر وتيقول بلي في داك العمر كان تيبان ليه داكشي بحال هو كاين في جهنم وخواتاتو في الجنه. ديك الطبقيه هكا كانت كتبان ليه. إد كان تيكره امو، وهادشي غير ما زاد حقدو عليها. فاش كانت في عمره 14 سنه إد هرب ومشى يعيش مع باه. طول هاد السنين اللي دوز مع امو كان تيحلم بالفرصه ديال الهروب باش يمشي يعيش معاه،
ملي مشى لعندو في كاليفورنيا لقى بلي باه عاود تزوج بمرا باقا صغيرة وولد معاها وليد. تصدم كيفاش انه الاب ديالو بدا حياة جديدة ونساه هو وخواتاتو. بقى معاه شوية لكن مرات باه ما كانتش باغاه معاهم في الدار. بات اد صيفطو يعيش عند جدو وجداتو، يعني الام والاب ديال باه. مشى إد يعيش مع جدته مود ماتيلدا كامبر وجدو إدموند إميل كامبر الأول في المزرعة ديالهم في نورث فورك كاليفورنيا. تما جدو على المصيادة وكيفاش يستعمل المكحلة. إد جاتو العيشة في نورث فورك مملة جدا وسط الشراف، ما كاين ما يدار. ونهار 27 غشت 1964 إد اللي كانت في عمره 15 سنة دبز مع جداتو حيت ما خلاتوش يخرج مع جدو. تعصب مشى جاب البندقيه اللي كان عاطيه جدو كيصيد بها وتيرا جداتو في راسها، واخا عرفها ميته عاود تيرا فيها في ظهرها 2 مرات. He found his grandmother to be an authoritarian and a disciplinarian like his mother. ملي قتلها جلس يتسنى جدو يرجع وتيرا فيه حتى هو. إد قال بلي قتل جدو باش ما يكعاش عليه وباش ما يحزنش حيت مراتو ماتت. He said he didn't want the grandfather to suffer knowing that his wife was dead. It's the most bizarre statement. I mean, you don't go out and just shoot somebody to keep them from finding out that their wife is dead. في ديك اللحظة عمر ما قصر في هاد الجرائم بجوج عيط للأم ديالو وقال ليها شنو دار، وقالت ليه عيط للبوليس. داكشي اللي دار وجاو هزوه. فاش استجوبوه وسولوه علاش قتل جدو وجداتو قال لهم بلي جداتو كانت تعصبو وكان باغي يعرف اش من احساس غيحس الى قتلها. الطبيب النفسي اللي تابع لإد أثناء المحاكمة ديالو في عمر ديال 15 سنة قال بلي إد تيعاني من انفصام في الشخصية، وبالتالي فتم إدخاله لمصحة الأمراض العقلية أتاسكاديرو ستيت هوسبيتال. في المدة اللي دوز في سبيطار الأمراض العقلية الأطباء اللي كانوا متبعين لإد ما اتفقوش مع الدياغنوستيك الأول واكتشفوا بأنه إد ما عندوش انفصام في الشخصية، بالإضافة لأنه إد دوز 2 ديال الاختبارات ديال الذكاء وجاب في واحد 145 والآخر 131. الناس ذكيين بزاف يعني، واللي كيتعتبروا superior على حساب الكلاسيفيكاسيون ديال هاد الاي كيو تيست تيجيبوا ما بين 120 و 129. يعني كان تيتعتبر هذا على انه ماشي غير ذكي، عبقري. هاد كان تيتعتبر من المرضى السجناء المثاليين في داك السبيطار النفسي، لدرجه انهم خدموه معاهم كمساعد للطبيب النفسي اللي كان متبع عنده. هاد كان ديك الساعه على اطلاع بزاف ديال الملفات ديال باقي المرضى اللي كانوا في اتاسكاديرو، وكان تيعاون الاطباء في تطوير اختبارات جديده. داكشي اللي قرا في الملفات ديال المرضى الاخرين غادي يعاونوا بزاف في المستقبل من انه يعرف كيفاش يجاوب الاطباء النفسيين ديالو ويتحكم في نفسه قدام الناس. غادي يعرف شنو خصو يدير وشنو ما خصوش يدير باش ما يطيحش في الفخ. نهار 18 دجنبير 1969 اي نهار عيد ميلاد 21 ديال إد كامبر غادي يتم اطلاق السراح ديالو تحت شروط، منها انه يبقى يشوف طبيب نفسي اللي غادي يبقى متبع الحاله ديالو باش يتاكد بانه تعالج كليا. اثناء اطلاق السراح ديالو الحاجه الوحيده اللي كانوا تنصحوا بها الاطباء اللي دوزوا ليه في اتاسكاديرو هو انه ما يرجعش يعيش مع الام ديالو، ومع ذلك مشى يعيش معها ولقاها تزوجات وتطلقات عاوتاني. هاد كان مازال تحت تتبع نفسي، وكان عنده غونديفو مع الطبيب النفسي اللي متبع ليه النهار اللي قتل اي كوكو في 1972. هاد اللي ولا خبير كيفاش يخبي الحقيقه ديالو. بطبيعه الحال داكشي اللي تعلم ملي كان في السبيطار قد انه يخدع الناس اللي كانوا متبعين ليه ويبين على انه شخص مثالي قد يتعالج كليا ويرجع يعيش حياه عاديه، وتما تم تنظيف الملف ديالو. Kemper was very smart. He knew what psychiatrists and psychologists wanted to hear. He knew all the criteria for different diagnoses. They treated him, and I think they thought they cured him. في الوقيته اللي بدات يعيش فيها إد مع عمو رجع يقرا وحاول انه يدخل البوليس، ولكن ما قبلوش بسبب الحجم ديالو. إد بحالو بحال بزاف ديال القتله المتسلسلين كان عزيز عليه البوليس نظرا للهبه ديالهم والقوه اللي عندهم، وعلى عكس الاخرين فإد حتى هو كان عزيز على البوليس. كان تيأثر معاهم في واحد البار سميتو ذا جوري روم، وكان تيجيب الخبارات ديال الجرائم وحتى البحث ديالهم على الكو اد كيلر، واللي هو اللقب اللي كانوا يطلقوا البوليس على قاتل الطالبات بلا ما يعرفوا بانه كان وسطهم كيتصنت ليهم وكيتعلم من الاخطاء ديالو. He would come down to a local watering hole that us police officers would go to after work and hang out and talk with us. He was had a great personality. He was very friendly, very outgoing, and he was a likable guy.
إد كان تيخدم في القسم المختص بالطريق السيار بولاية كاليفورنيا، و3 الأسابيع قبل ما يقتل مو كان خطب واحد البنت عندها 18 سنة. ما كاينش معلومات كثير على الهوية ديالهم، وفي واحد الانترفيو هاد تيقول بلي الخطوبة ديالو جعلته يفيق بأن الأم ديالو هي السبب ديال هاد الحقد كامل اللي عنده للنساء، وبأنه خصو يقتلها باش ما يبقاش يقتل. During that time, I become engaged to someone who's young and is beautiful and very much the same advantages and very much the same upbringing and Disneyland values. And she's very much the reason I surrendered. مع مرور الوقت إد غادي يولي من أشهر القتلة المتسلسلين في العالم. الناس اللي يقراوا الكتاب ديال مايند هانتر ديال جون دوغلاس وروبرت روسلر ولا تفرجوا في لا سيري مايند هانتر اللي كاينه في نتفليكس، عارفين بلي إد كامبر جايه الشهرة ديالو من انه كان في واحد من اكبر المشاريع ديال الاف بي اي. وهذا المشروع اللي الهدف ديالو كان انه يمشيو يستجوبوا قتله اللي قاموا بزاف ديال الجرائم متشابهه، ويحاولوا يفهموا علاش ما كيكتفيوش بقتل واحد وكيبقاو واخا هكا كيزيدوا يقتلوا، علاش نفس الطريقه. وهذا الشيء اللي جعل انهم يكتشفوا بانه كاينين بزاف ديال القتله متسلسلين، ويفورميو البوليس على انهم يوليو يقلبوا على التشابهات في الجرائم. هذه حاجه اللي ريفولوشنات العالم ديال التحقيق والانفستيجيشنز وبالضبط البروفايلين. ما عليناش، احنا ماشي في هذا الشيء اليوم، احنا في القصه ديال إد كامبر. إلى هذه أول مرة كتسمعوا بإد كامبر، فأنا كنصحكم أنكم تمشيو تفرجوا في مايند هانتر باش تزيدوا تعرفوا عليه. هنخلي لكم أيضا تحت في الديسكريبشن بزاف ديال المصادر عليه فاش تفرجوا شنو تقراو. كاين واحد الفيلم سميتو إد كامبر خرج في 2008، ما زعمتش نتفرج فيه حيت التنقيط ديالو فريمون هابط بزاف على IMDb. تنظن غيكون شي فيلم حقير، ما عليناش، ما كاينش عليه بزاف. كاينين كتوبه بطبيعه الحال، وكاين واحد بالضبط واحد دوكيومنتير في اوكسيجين ديال كامبر اون كامبر اللي جابوا فيه بزاف ديال المختصين اللي خدموا على الكيس ديال كامبر، ما بيناتهم جون دوغلاس، واللي تنصح انكم تفرجوا فيه. وإلا بغيتوا بطبيعه الحال تقراو على إد كامبر بالضبط، كاين واحد الكتاب ديال رايان بيكر سميتو إد كامبر The True Story of the Brutal Co-Ed Butcher. قبل ما نسالي الحلقه ديالنا بغيت نقول لكم باللي إد كامبر كيدخل في ديك لا كاتيجوري ديال القتله اللي عندهم شخص في حياتهم باغيين يقتلوه. اكثريه الوقت تيكون شخص عنده سلطه عليهم، زوجه، اغلبيه الوقت تكون امراه، وما تيقدوش انهم يقتلوا داك الشخص، فتيمشيو ناس اخرين ضحايا ديال هادشي. وهادشي اللي طرا مع إد كامبر. ما تنظنش إد كان يقتل دوك البنات كون كانت الام ديالو كتعامل معاه بطريقه مختلفه، مع ذلك هي براسها كانت كتعاني من المشاكل ديالها. القضيه ديال كامبر ما كاينش سؤال ديال واش الواحد كيتزاد شرير ولا كيتربى على الشر. كنظن باللي في القضيه ديال إد واضح بانه الام ديالو كانت هي السبب كاع المشاكل والعقد النفسيه اللي فيه. هنا تتسالي الحلقه ديالنا ديال اليوم. نتمنى ان هذه الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تخليوا لي في لي كومونتير اقتراحات ديالكم بقتله متسلسلين كتعرفوهم وبغيتوني نهضر عليهم. شكرا بزاف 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 على المتابعه ديالكم. نتلاقاو في الحلقه الجايه. باي.